السلام عليكم، مساكم الله بالخير. اليوم موضوع دار بينا عن ناس، اكو ناس تدخل بالعركة شايفين هذول الطباب. المفترض انه الانسان يكون طباب خير، العكس اكو ناس سبحان الله ما تعيش الا على مشاكل الغير، بحيث تلقاه مثل البنزين. انت داخل بمشكلة، اصلح بين الناس، اصلح بذات الشأن، على مود الله سبحانه وتعالى يوفقك وتترك الاثر الطيب بقلوب الناس. واكو واحد لا والله هذا الدنبوز سبحان الله ما يرتاح الا لما يقببها تصير نار. فاقول له خليك محضر خير، مو خبث وتوجهه، خليك محضر خير مو خبث وتوجهه، زينة العقل تكون طباب وتحلها، زينة العقل وزينة العقل تكون طباب وتحلها. لكن الله المستعان.